Hi everyone, this is Nouran from Piece of Cake with Nouran, and today I'm gonna tell you how to write a well-written academic paragraph, and I'm gonna focus on the supporting sentences. النهارده بإذن الله هتكلم عن ازاي نكتب paragraph أكاديمي بشكل كويس، وهركز على ال supporting sentences. الأول لو ما شفتوش الفيديو اللي فات شوفوه عشان تفهموا الفيديو ده أكتر. هحط لكم اللينك بتاعه في الدايرة البيضاء اللي بتظهر فوق الفيديو، هحط لكم برضو في آخر الفيديو. بس كسمري كده، كملخص للناس اللي ما شافتش الفيديو اللي فات، ان الباراجراف بيتكون من 3 اركان رئيسيه، وهما التوبيك سنتنس اللي هي الجمله الافتتاحيه، وهنعرف بنكتبها ازاي من خلال الفيديو اللي فات، والسبورتنج سنتنسز اللي هي الجمل الداعمه للجمله الافتتاحيه اللي هي بتدعم الفكره الرئيسيه بتاعه الموضوع، ودي بتبقى اهم جزء في الباراجراف. وبعد كده في الاخر حاجه اسمها concluding sentence، وهي الجمله الختاميه اللي بتبين نهايه الباراجراف، اللي بتبقى اخر جمله خالص في الباراجراف. طيب، اول حاجه التوبيك سنتنس واتكلمنا عنها. تاني حاجه السبورتنج sentences، ودي هنتكلم عنها في الحلقه كلها النهارده او في الفيديو كله النهارده. السبورتنج sentences دول بيبقوا وظيفتهم ان هم يدعموا التوبيك سنتنس، يدعموها يعني يشرحوا التوبيك الرئيسي، ويقولوا امثله وحقائق وكوتيشنز يعني كلام متاخد من حد مهم. المهم يبقى فيها كل الافكار اللي بتاكد على الفكره الرئيسيه. طيب، انا بدعم الفكره الرئيسيه من خلال supporting details. السبورتنج details بتاعتي هي الفاكتس اللي هي الحقائق. لو انا بتكلم عن موضوع في جانب علمي، فبذكر حقيقة علمية وايه بكتبها في جملة في ال supporting sentences، بكتبها كجملة موجودة عندي في الباراجراف بعد التوبيك سنتنس. دي الفاكتس. بعد كده عندنا الopinions دي حاجة سهلة جدا استعين بيها في السبورتنج sentences بتاعتي، وبتتيح لي فرصة ان انا اكتب اكتر، وهي الاراء. هكتب رأيي، هكتبه ازاي؟ هقول in my opinion واكتب الرأي بتاعي واختم الجملة، بس اتأكد ان جملتي كاملة بتوصل معنى تام، يعني فيها subject verb object، فيها فاعل مفعول. طيب، بعد كده نيجي للإكزامبلز، ودي برضو مهمة جدا وسهل استخدم أمثلة كتير، ممكن اخترع أمثلة من دماغي واكتبها. بس قبل ما احط المثال بتاعي اكتب for example يعني كمثال، او مثلا اكتب مثلا for instance زي for example بالظبط. بس لو انت مثلا هتذكر 3 امثله، فخليهم مره تكتب قبل المثال بتاعك for example، والمره الثانيه تكتب قبل المثال بتاعك for instance، والمرة الثالثة ممكن تكتب such as وتكتب المثال بتاعك. بس فأنا قبل أي مثال بستخدمه في ال supporting sentences بتوعي أو في الباراجراف بتاعي بكتب for example وبعدين كوما واكتب المثال، أو for instance وبعدين كوما وبعدين أكتب المثال، أو بكتب such as وأكتب المثال بتاعي الexample بتاعي. بعد كده ممكن استخدم الكوتيشنز دي اللي هي الكلام المنقول عن حد معين. فمثلا انا بتكلم عن الاديوكيشن اللي هو التعليم، وعايزه ادعم الباراجراف بتاعي او السبورتنج سنتنسز بتوعي بكلام قاله وزير التربيه والتعليم. فهقول ده ازاي؟ هقول according to the Minister of Education واحط كوما، يبقى according to يعني وفقا لي او وفقا لكلام فلان، according to واسم الشخص اللي انا نقل الكلام ده عنه، وبعدين كوما، وبعدين اقول الحاجة اللي هو قالها. فمثلا هقول according to the Minister of Education the educational system in Egypt will be developed. فتاني according to the Minister of Education comma the educational system will be developed. ان النظام التعليمي هيتطور. يبقى وفقا لكلام وزير التعليم النظام التعليمي هيتطور. ممكن اقول in Egypt يعني في مصر. دي الكوتيشنز. فبكده اكون اتكلمت عن ازاي استخدم السبورتنج ديتيلز، التفاصيل الداعمه، عشان ادعم الباراجراف بتاعي وادعم التوبيك سنتنس بتاعتي.
ودي افكار كتير او طرق كتير اكتب بيها الباراجراف والسبورتنج sentences. فعندنا facts وعندنا opinions وعندنا examples وعندنا quotations، فنقدر نكتب كويس براحتنا. دلوقتي انا عرفت اكتب ايه في السبورتنج sentences. ازاي بقى اخلي الباراجراف بتاعي فيه unity، فيه وحدة، يعني مش مشتت، مش شكله ملخبط كده. ازاي اخليه منظم؟ طيب اول حاجة عشان اليونيتي تتحقق او الوحدة بتاعت الباراجراف تتحقق، لازم نفضل نعمل focus on one main idea. يعني لازم نفكر او لازم نفضل مركزين على فكرة رئيسية واحدة. يعني انا بتكلم عن التعليم في مصر، ما اجيبش بقى سيرة التعليم في اي حتة تانية، ما اقعدش اعمل مقارنات بين التعليم في مصر والتعليم في الهند، لا، اخليني مركزة عن التعليم في مصر بس، سواء بقى بايجابياته بسلبياته، المهم ان هو التعليم في مصر. طالما قلت في التوبيك سنتنس ان انا هتكلم عن التعليم في مصر، يبقى اتكلم عن التعليم في مصر، مش اي حاجة تانية. طيب لو قلت في التوبيك سنتنس ان انا هتكلم عن التعليم بوجه عام، يبقى افضل اتكلم كل كلامي عن التعليم، وما اجيبش سيرة الصحة، ما اجيبش سيرة السياحة، خليني مركزة على التعليم عشان يبقى الباراجراف بتاعي فيه وحدة. طيب ايه تاني ممكن يساعدني في ان انا احقق الوحدة في الباراجراف، او اخليه شكله يونيفايد كده وشكله منظم وجميل وما فيهوش اي مشاكل؟ طيب لازم اكرر الكي ووردز. يعني ايه اكرر الكي ووردز؟ دلوقتي انا الموضوع بتاعي عن التعليم، فايه هي اهم الكلمات اللي ممكن تبقى في الموضوع ده؟ بتبقى كلمة education اللي هي التعليم نفسه، ممكن كلمة learning التعلم، ممكن كلمة the educational system النظام التعليمي. فبدل ما أقول أول جملة أنا اتكلمت عن ال education، تاني جملة ممكن أقول it، أشيل كلمة education وحط it اللي هو عايدة على التعليم. طيب تالت جملة أعيد كلمة education تاني، استخدم كلمة education تاني بدل ما استخدم البروناون او الضمير it. يبقى خليني اركز على الكي ووردز، اعيد تكرار او اكرر الكي ووردز اللي هي الكلمات المهمة او الدالة على الموضوع اللي انا بتكلم فيه. وحاولوا برضو ما تستخدموش pronouns كتير في الباراجراف، لان احيانا اللي بيقرأ ما بيبقاش فاهم البروناون ده بيعود على مين، او انت ما وضحتش بشكل كافي الضمير اللي انت حاطه ده بيعود على مين. فاستخدم الكلمة نفسها، يعني بدل ما تقول it حط education، بدل ما تقول it حط the educational system النظام التعليمي بس. فما تستخدموش pronouns كتير. طيب بعد كده لازم نستخدم transition signals عشان اخلي الباراجراف بتاعي منظم. يعني ايه transition signals؟ transition signals دي اللي هي الحاجات اللي بتنقلني من جملة لجملة. يعني ايه؟ دلوقتي انا جاية اكتب اول جملة بعد التوبيك sentence، انا عندي التوبيك sentence اول واحدة خالص، بعدين عايزة اكتب تاني واحدة بقى اللي هي أول واحدة في supporting sentences. هكتبها ازاي؟ هكتب first واكتب أول فكرة عندي أو أول جملة عندي، بعد كده أنهي الجملة، وبعد كده تاني جملة أكتب second. يبقى first قلت أولا، ماشي، فجيت تاني جملة قلت second اللي هي ثانيا، وحطيت بعد second و first comma، بعد second و first و third واي حاجه من اللي هي الترانزيشن signals اللي انا هقولهم دلوقتي دول بيتحط بعدهم comma، وبعدين تكتب الجمله بتاعتك عادي خالص وتحط نقطه في الاخر. فاول جمله first، بعدين second، بعدين third، بعدين ممكن تكتب fourth اللي هو رابعا، او تكتب اسمها ايه ده then اللي هي وبعد كده لو انت مش عايز تكتب fourth او زهقت او مش عارف السبيلنج بتاعها او اي حاجة، اكتب then، او ما تكتبش then، اكتب in addition، يعني اللي هو بالاضافة الى in addition، ماشي، او نكتب moreover. اوعى تبدأ جملة ب and ما بنبدأش بيها الجملة نهائي. يبقى اجي اعمل جملة عايزة اقول فيها بالاضافة الى او عايزة اقول وكذا كذا كذا، ابدأها ب in addition او moreover، كلهم معناهم وبعد كده او وكذا كذا او بالاضافة الى، فدول يتبدأ بيهم جمل. لكن and ما تجيش غير في وسط جملة، مش في اول جملة جديدة. and دي تعتبر واحدة من الفان بويز.
الفان بويز دول. الفان بويز دي جملة بنختصر او بنعملها كده زي كود عشان نحفظ بالحاجات اللي بتربط الجمل ببعض. ايه هما برضو او ازاي برضو؟ عندنا كلمة فان وكلمة بويز. اول حاجة كلمة فان، فان بتبدأ بأف، اف اختصار ل for اللي هي لكي او عشان. فانا عندي جملتين وعايزه اقول في النص عايزه اربطهم بكلمه عشان، واحده بتأدي للتانية، فعشان كذا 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 فاحط for. بعد كده عندي and اللي هي و. بعد كده عندي الان اللي هي اخر حرف في كلمة فان، اللي هي بترمز لي نور هنا بمعنى ولا. فانا مثلا يعني عشان دي ما بتستخدمش كتير هقول عليها مثال. عايزة اقول ان انا مش بحب السمك ولا اللبن، فاقولها ازاي؟ هقول I don't like fish nor milk. I don't like fish nor milk. ف nor هنا جت بمعنى ولا، ودايما بتيجي في جملة فيها not don't. انا قلت do not اللي هي don't، يبقى بتيجي دايما في جملة منفية عشان تقول ولا، لا كذا ولا كذا. بعد كده عندنا كلمة boys اول حرف فيها بي بترمز لي but اللي هي لكن. بعد كده عندي او اللي هي بترمز ل or، و or يعني او. وبعد كده عندي الواي بترمز ل yet، ويت برضو زي بس كده بمعنى لكن، بس بتبقى اقوى منها شوية، الفرق طفيف خالص، بس خلوها بمعنى but زي but بالظبط اللي هي لكن. بعد كده عندنا الاس اللي في الاخر بترمز ل so اللي هي اللي هي لذلك. بس فدول الفان بويز او الحاجات اللي بربط بيهم الجمل ببعض. طيب الفان بويز اللي انا عماله اتكلم عنهم دول اللي هم for و and و nor و but و or و yet و so، كل دول اقدر استخدمهم للربط ما بين جملتين بس بيجي قبلهم كوما وبيجوا مش في اول الجمله. طيب ازاي برضو او ازاي استخدمهم بالطريقه دي؟ مش فاهمين؟ دلوقتي انا عندي جملتين، واحده بتقول I don't like fish، وواحده تانية بتقول I like chicken. فاول واحده انا ما بحبش السمك، تاني واحده انا بحب الفراخ، وعايزه اربطهم ببعض. هستخدم but اللي هي لكن، اللي هي واحده من الفان بويز. هستخدمها ازاي؟ هقول I don't like fish, but I like chicken. يبقى I don't like fish, but I like chicken. بس فحطيت أول جملة وبut، وتاني جملة وقفلت بنقطة أو full stop or period. فخلاص كده ده الاستخدام المظبوط للفان بويز كلهم بقى كده. بس احيانا بحب ابدا جمله بان انا اقول و او بالاضافه الى، فعايز استخدم حاجه زي and، فممكن استبدلها ب in addition او استبدلها ب moreover اللي هي وبعد كده. بس فاقدر استخدم and استبدل and ب in addition or moreover، ودول اقدر ابدا بيهم جمله عادي خالص، وبيجي بعدهم واحط الجمله بتاعتي عادي خالص ببساطه واقفل الجمله. طيب عايزه ابدا جمله بحاجه شبه but او بحاجه شبه yet. عندي كذا حاجة. أول حاجة ممكن أقول on the other hand يعني وعلى صعيد آخر. طيب حاسين ان هي تقيلة مع ان هي لطيفة جدا في الباراجرافز وبتبين قد ايه اللي بيكتب ده حد فاهم. نستخدم بدلها on the contrary اللي هي وعلى العكس. ممكن برضو نستخدم however اللي هي بالرغم من. طيب عندنا ايه تاني؟ عندنا so اللي هي لذلك، واحيانا كتير بنحتاج نستخدمها وناس بتبدأ بيها الجملة. مش صح ان انا ابدأ بيها الجملة، بس ممكن استبدلها بحاجة اسمها thus يعني لذلك، واحط بعد thus واكتب الجملة بتاعتي عادي خالص، واقفل بفول ستوب or ببيريد. ممكن اكتب برضو بدال so اكتب therefore واحط therefore برضو زي this اللي هي بمعنى لذلك، واحط الجملة بتاعتي واقفل بفول ستوب. فكده
كل الحاجات اللي بتعوض الفان بويز اللي انا لسه قايلاهم دلوقتي، اللي هم زي moreover وزي on the other hand وزي in addition وزي thus وزي therefore، كل دول اسمهم transition signals، واستخدامهم بالطريقة اللي انا قلت عليها دي في الباراجراف هيخلي الباراجراف بتاعكم شكله حلو ومنظم، وما فيهوش غلطات في الجرامر او في الستراكشر، وما فيهوش غلطات في القواعد ولا في التكوين بتاع الجمل. بإذن الله في الفيديو اللي جاي هنتكلم عن الرايتنج بروسيس اللي هي عملية الكتابة، ودي هتكون آخر حاجة في الجزء بتاع الباراجراف. بعد كده هندخل على الاساي، والفيديو اللي جاي هيبقى مهم جدا لأن احنا هنطبق فيه كل اللي اتعلمناه في الفيديو اللي فات والفيديو ده. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وشير عشان اصحابكم يستفيدوا منه وعشان يوصل لاكبر عدد ممكن، واعملوا سبسكرايب للقناة وفعلوا الجرس لو مش مفعلينه عشان يوصلكم كل الفيديوهات الجديدة. See you in the next video. Bye bye.